قلت له انت واش تخدم؟ قال لي moi je fais du stand-up. قلت له stand-up en anglais ça veut dire debout. قال لي واه. قلت له même moi je fais du stand-up. قال لي واه. قلت له mais في l'Algérie avant ما تبدا stand-up تبدا ب jeune up. قلت له شافوك ça va، شافوك ça va stand up، شافوك عيان انعس dub. وعلى بالكم شوف كاينه حاجة والله العظيم، انا la musique كاع تعجبني، n'importe quelle musique، mais كاينه واحد la musique اللي هي واسمها الراب. الراب parce que كاين الراب كاع la musique اللي تبدا بال R يبان لي مليحة انا. الراب، راي، rock، reggae، R&B، كاع بال R حاجة مليحة. mais على بالك باللي le problème c'est que y a des gens، s'il vous plaît، y a des gens يديروا يغنيو الراب، وكاين واحد les fans تاع les rappeurs يديروا كيما داك les rappeurs، يلبسوا كيما هما. انا عندي صاحبي 32 ans جاني بفونارا، قسم بالله لا بفونارا، وانا عند بالي راه مريض. قلت له الله يشافي. قال لي علاش عبد القادر؟ قلت له يبان لي راك معصب ça va pas. قال لي لا، قال لي la mode. قال لي la mode. قلت له فونارا la mode؟ قال لي واه. قلت له يبان لي فونارا البنات. قلت له انت تبارك الله. قال لي لا يبان لي ما راكش عايش. قلت له عيشنا الى غير فونارا نشري 40 انا. قال لي non. قال لي عبد القادر على بالك باللي كاين واحد ال rappeur قال لي في الماريكان واسمه توباك، قال لي هو يدير فونارا، وكاين واحد اسمه ايمينام يدير كاسكيتا. قال لي وانا نموت على هذاك توباك، هو يدير فونارا انا ندير فونارا. قلت له donc la mode هي تبغي انسان دير كيما هو. قال لي exactement c'est ça. قلت له غدوه الا جبرتني هنا بلوزة نتاع الكراكو ما تنخلعش. قال لي علاش؟ قلت له نحب يما. شوف على بالك باللي ما زيدناش بزاف وانا ندير في stop هكذا وهو فايت عليا ب l'auto وعنده une très belle voiture. وعلى بالك زمان كنا avant ما تشوف l'auto تسمع الحس تاع الموتور. اليوم tellement راه مخدومة l'auto حاجة تسمع stop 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 stop، تسمع la musique ما تسمعش الموتور. اي انا درت هكذا mais بغيت نشوف شكون اللي راه يسوق باش ندير له stop، ما يبانش. Tu sais pourquoi؟ Parce que يسوق هكذا الروبوستات عالي عليه. وانا حتى قرالي قال لي وين عبد القا؟ قلت له عبد القا راه هاود. قال لي grimpe، والله العظيم لا grimpe. Alors j'ai grimpé، حليت الباب ركبت هو ناعس. قلت له نوض نهودو، شنهود روحي انا؟ قال لي لا عبد القادر، قال لي هادو اللي يبغيو الراب، قال لي يديروا فونارا ويدير منقوش هنا ويسوقوا هكذا. جينا عند المقبرة la musique à fond pendant كاع داك ال trajet، la musique à fond. و la musique اللي كان دايرة نتاع هذا التوباك نغنيها لك. Non نغني لك واش حفظته parce que انا ما نفهمش l'anglais، mais كان la musique شابه mais ما فهمتش حتى كلمة. كان يقول ها اما ديجي ماما يا يا او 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 با با با. والله العظيم اسمع وعلى بالك. وفي la télévision يجيو هكذا هكذا الكاميرا يجيو ها ام ديجي ماما يا يا وا وا. على بالك واحد الخطرة كنت نتفرج انا هربت من ال chambre، حنا عندنا الضيق في دارنا على بالك F2، ويدخلوا عليا انا trois Américains قد هكذا. Alors جينا عند المقبرة طفى la musique، فتنا المقبرة شعل la musique. انا قعدت نشوف هاد الاداب وهاد التربية اللي فيها غير 30 secondes. علاش؟ قلت له علاش طفيت la musique؟ قال لي parce que مقبره. قلت له على بالي ماشي ستاد. قلت لك علاش طفيت la musique؟ قال لي الموتى. قلت له على بالي. قال لي je veux dire باللي نحترموا الموتى. قلت له ما كانش نهار فوت منا ب l'auto، la musique à fond، و dérangيت الموتى ورقبوا عليك منا من السور وقالوا لك نقص la musique خلينا نموتوا. قال لي لا. قلت له donc نقص في la ville، راك déranger اللي حي. ميرسي خوتي. عبد القادر السكتور، يعطيك الصحة. آمين. مرحبا بك، كل عام وانت بخير. تحية لعبد القادر السكتور.